وقال أحمد بن إبراهيم أيضا يدعو لمحمد الأمين بن عبد الودود: ربي بشاء الذات والصفات والذكر والأسماء والآيات يكرم محمد الأمين بالرضا نجل الرضا عبد الودود المرتضى أكرمه بالغفران والرضوان يا ربنا والروح والريحان. قد طالما أنفق ماله على كل الورى لوجه ربه على وأكرم الجيران والضيفان لكلهم قد ملأ الجفان لحما وشحما لم يرد بذاك إلا رضا من ملك الأملاك. لا أحبط الله لأحمد سالمي من بعده ما بث من مطاعمه وأصلح الله له الأولاد جميعهم والزوج والتلادا ويرحم الله جميع الوالدين منا ومنه بالمشفع الأمين. صلى عليه ربنا وشرفا وآله وصحبه أولي الصفا.